إذا مش طبيعي راسه. وهاي الصورة أنا بدي إياها. فاتح دمه. جاهز؟ اقتراب خطير جدا. زبطت. ايوه هاي. اتمنى سريع لوكو. اوعك. يلا خدت لي خدت لي. كمان يا خرابي. خبط؟ لا. يلا. قرب. وين اجيت؟ هجم علي مش علي. عليك انت؟ عضاك؟ قرب. وين اجيت؟ هجم علي مش علي. عليك انت؟ عضاك؟ يا ضربته قوية بالله. وزني ما شاء الله 90. سحبتني سحبتني. تخيلوا حي تسحب واحد، هاي صعب. شنو نسوي؟ اقسم بالله في صبتني. اجت اجت اجت. ايوه. ايوه. لا توقع على الخزانة. امسك الخزانة، امسك الخزانة. وعدك. بسرعة بسرعة اعطيني سباحة. تعال تعال. ايوه خليجي تعال. انا اعطيني كفات كفات كفات. ولا بستقبل. عرفتوا ليش؟ العالم والاصالات البرمية والاناكوندات. طبعا هذول انتاج الاصلة الصفراء اللي خليهم كمان يتمشوا. لازم الحياة تمشي لو شوي. طبعا هان الاناكوندا بيطلع كثير. لازم نخليهم لانه هالجيت خلص بدنا نفوت في الشتاء وفي التدفئه، وكمان 20 يوم ببلش التزاوج. يما عليها اسنان راضيات، اسنانها زي الشفر الاناكوندا. العملاقة بدها تتصور مع السيارة فحبينا نصورها. يلا عملاقة. خد صور، خد صور. خد صور هيك مع الطول. خليها تنزل على الأرض. خدها لغد. هاي الحلاوة والجمال في الكوبرا لما توقف. يلا كوبرا. ابسط الكف. و طلع كرصة الكفة، كسر ناب، كرصة الكفة وانكسر الناب على السريع. انا نفضتها. كوبرا. اعطيني البالون. أصابني، مزعني البنطلون. شايف صابة صغيرة نتش البنطلون. هذا الثاني اللوكو الصغير. يا الله. تهجم.